Alors, بعد ما سالينا لي ميثود ديال البريباراسيون ولا بور بريباري هادوك لي زالسين، دابا غنمشيو للرياكتيفيتي ديال لي زالسين. في الشابيتر 2 قلنا بان لي زالسين عندهم دوبل ليزون ديالهم، وهذيك الدوبل ليزون ديالهم هي اللي كتخول لينا اننا نديرو عليها سواء اديسيون سواء اوكسيداسيون. دابا هنا في لي زالسين عندهم تريبل ليزون وعندهم لو اش. هاد تريبل ليزون هادي حتى هي نقدروا نديرو عليها لاديسيون، وهاد لو اش هذا بويسك لي لهاد في لوكا بعدا ديال لي زالسين فغي كنهضروش على لي زالسين دي سبستيتوي. الا كانوا دي سبستيتوي عندنا هاد دوبل ليزون، اما الا كانوا فغي كيكون تيتزاد عندنا حتى هاد لو اش هذا. هاد لو اش قلنا بويسك لي لهاد الكربون اللي هو اس بي، وكنعرفوا لي كربون اس بي عندهم افي اتراكتور، يعني هيجر عنده هذاك النياج الكترونيك وغيولي هذا شارجي بوزيتيفمون. الا كان جر عنده هاد النياج هذا كيولي عنده واحد لو كاركتير اسيد. اون فوا غتجي واحد لا باز اللي فوق غتقدر تاغاشي لينا. الو غادي نبداو بلي زاديسيون اللي كيداروا على هذيك تريبل ليزون. الاولى هي الهيدروجيناسيون كاتاليتيك. الهيدروجيناسيون كاتاليتيك ديال لي زالسين كتعطينا سوا لالسين 6 او لا ترونس. هادو في لوكا ديال فاش كيكون عندنا هذاك الكاتاليزور ديزاكتيفي، يعني ما كنوصلوش لو ستاد ديال لي زالكان. اما الا كان استعملنا واحد الاش 2 اون بريزونس ديال البالاديوم ولا بلاتين ولا النيكل، يعني الكاتاليزور ما ديزاكتيفيش، كنوصلوا حتى لو ستاد قلنا ديال لي زالكان. في هاد لوكا هادي كتكون عندنا ريدكسيون توتال. Alors, le réactif utilisé pour obtenir l'alcine Li6 à partir de l'alcine ou H2 palladium BaSO4 ou le palladium en présence de CaCO3. قلنا بان هاد لي زاش ديال هذاك لالسين فورمي كيكونوا في ميم بلان، كنقولوا عندنا 6. في لوكا ديال ترونس كنستعملوا لو ان اون بريزونس ديال NH3 ليكيد. هادشي ديجا درناه في الشابيتر ديال لي زالسين شابيتر 2. هادوك لي زاش كيكونوا في دي بلان لي ديفيرونت، يكون واحد هنايا والاخر ليها، يعني ما كيكونوش في نفس البلان. هادو قلنا كنستعملوهم ولا كنستعملوا كاتاليزور لي ديزاكتيفي. اما الا استعملنا الكاتاليزور ما ديزاكتيفيش كنوصلوا لو ستاد ديال الالكان. هنا كتكون عندنا ريدكسيون توتال ديال لالسين اون الكان. الوغ لوطر اديسيون اللي كتقدر دار على لي زالسين هي لاديسيون ديال اش اكس. هاد لاديسيون ديال اش اكس كتقدر تكون اديسيون الكتروفيل وتقدر تكون اديسيون راديكالير. في لوكا ديال لاديسيون الكتروفيل كنتبعوا لا ريغل ديال ماركوفنيكوف قلنا هي ان هذاك لو اش كيتفيكسا في لو كربون اللي فيه بزاف ديال لي زاش. اما في لونتي ماركوفنيكوف اللي هي لاديسيون راديكالير لانفيرس، لو اش كيتفيكسا في الكربون اللي ما فيهش لي زاش بزاف. الوغ لاديسيون الثالثه اللي هي لاديسيون ديال اش اكس. Pardon, je veux dire de X2, ce n'est pas HX2 دوزنا. هاد لاديسيون هادي ما تكونش عندنا فيها المشكل ديال واش غادي يكون ستيريو سيليكتيف ولا واش غادي يكون ريجيو ولا ستيريو سبيسيفيك ولا، حيت في الاخر تنحصلوا على واحد الالكان اللي فيه 4 ديال لي زالوجين ونفس نفس لا ناتور. هادوك لي زالوجين بحال ونفيكسين، يعني تفيكس عندي في الاول انا هاد البي ار ولا سي ال هنا ولا تفيكس هنا ولا هنا، ما عنديش المشكل. في الاخر كنحصل على برودوي واحد، ما كنبقاش كنعرف واش تفيكسا بارابور يعني اون ترانس بارابور لهذا ولا اون 6 ولا واش فورماليه هنا. ما اصلا ما تفورماش عندك هنايا كربون اسيمتريك، يعني ما عندكش المشكل واش تفورما عندك جوج ديال لي برودوي واش ار ولا اس، ما كنبقاوش وحدين في هذا المشكل. هاد لاديسيون ديال اش اكس ما فيهاش هاد المشكله. هذا 4 ديال لي اكس كيتفيكساو عندنا، حيت عندي هنايا تريبل ليزون، يعني الدوبل ليزون الاولى غتفيكسي ليا جوج ديال لي اكس، والدوبل ليزون الثانيه غتفيكسي ليا جوج ديال لي اكس. ما بقاش عندي المشكل مازال ديال واش ار اس 6 ولا ترانس. دابا غادي نمشيو للرياكسيون ديال لاديسيون ديال اش 2 على لي زالسين. مشينا الاولى اللي كتسويفي الريغل ديال ماركوفنيكوف، وكاينه الثانيه اللي ما كتسويفيش يعني لونتي ماركوفنيكوف. بحالها هنايا حتى هنا عندنا الاولى اللي كتسويفي ماركوفنيكوف والثانيه لا. غادي نبداو بماركوفنيكوف اللي هي اون بريزونس ديال اش جي اس او 4 و اش 2 اس او 4 ولو. هنايا شنو كيتفورما عندنا في الاول؟ كيتفورما عندنا واحد لينول اللي هو
و اش مع الدوبل ليزون. هذيك الاش فين تفيكسات في الكربون اللي فيه الاش ديال، يعني هنا ديما كنطلقوا، هنا انطلقنا من لالسين فغي، يعني الاش تفيكسات في البلاصه ولا في الكربون اللي فيه الاش ديجا. و بويسك كنعرفوا بان لا فورم سيتون راها ستابل على لا فورم اينول، يعني غادي تكون عندي واحد اوتوميري هنايا، هاد الدوبلي هادي غديبلاصا لهنا وهادي غديبلاصا لهنا وغتاغاشي هاد الاشادو غنفورمي واحد السيتون. فلوكا باش نخدموا يعني لاديسيون ديال H2O جو دير H2O، يعني كنبغيو نزيدو على هذاك لالسين كنفورميو سيتون في لوكا ديال ماركوفنيكوف، يعني HgSO4 و H2SO4 و لو. الوغ الميكانيزم ديال هاد لاديسيون هادي هي الدوبلي ديال هذيك التريبليزون ديال هذاك لالسين كيمشي اتاكي Hg2+ اللي عندنا، الوغ كيفورمي عندي واحد ليون بونتي هنايا. من بعد كتجي الاش دوزو واحد الدوبلي ديالها كتاتاكي لو كربون اللي ما فيهش الاش، الكربون اللي ما فيهش الاش كتاتاكي، يعني كيدير لوفيرتور ديال هذيك السيكل ولا داك ليون بونتي اللي كنتفورما عندي هنايا. الوغ هاد الدوبلي هاد لي ليزون هادي هنايا غادي تجي عند اش جي كان دو بلس غيولي Hg+، هو هنايا. و كيبقى عندنا هذاك الاش دوزون فيكسي مع هذاك الكربون وفيه جوج ديال لي اش، مادام انه استعمل هذيك الدوبلي ديالو باش دار لا ليزون هنا، يعني كتفورم عندي واحد البلس، يعني راه حيدات عنده واحد الدوبلي هي اللي باش غياجا. بوي كندير موان H+، كنحصل على واحد الالكول هنايا مع الدوبل ليزون، هذا هو اللي قلنا ليه اينول. من بعد هذاك الدوبلي ديال الالكول غادي ديبلاصا هنايا، قلنا بان لا فورم سيتون راها بلوس ستابل على لا فورم اينول، ديبلاصا هنايا وهاد الدوبل ليزون هادي غتمشي تاغاشي هذاك لو اش اللي تحيد لينا قبيله. اش كنفورميو من بعد؟ كنفورميو هنايا واحد الاكسجين ومعاه واحد لو اش او بلس، هذيك الاش بلس خاصها تحيد، كنديرو مو اش بلس كيولي عندنا سيتون مع هذاك الكربون اللي مازال فيه اش جي. من بعد كتجي واحد الاش بلس من ديال هذاك الاش 2 اس 4 اللي قلنا في الاول هو لو رياكتيف باغمي لي رياكتيف اللي كيتستعملوا هنايا. غادي تجي هذيك ليزون لي اونتر اش جي و سي هي اللي غادي تمشي تشد هذاك الاش بلس. اون فوا هذيك شدات، يعني هاد ليزون هذه الاش جي كانت عنده بلس، حيدنا ليه هذيك يعني غتولي عنده دو بلس هنايا، وكنفورمي السيتون ديالي مع هذاك الكربون اللي تفيكساو فيه جوج ديال لي زاش. قلنا هنايا في هاد لوكا هادي ديال HgSO4 و H2SO4 H2O كتكون عندنا ماركوفنيكوف وكيتفورم عندنا السيتون ماشي الالديهيد، سيتون. دابا غادي نمشيو للرياكسيون الثانيه ديال ليدغاتاسيون حتى هي ديال لي زاسين فغي، ولكن هاد المره غادي نستعملوا BH3. يعني هنا غادي فاش في البارتي ديال لي زاسين قلنا فاش استعملنا BH3 قلنا لونتي ماركوفنيكوف، حتى هنايا لونتي ماركوفنيكوف. اون بروميير طون كيتفورم عندنا الكول مع دوبليزون عادي كيما كانت في الاولى اللي دطينا قبل دابا ديال HgSO4 و H2SO4 مع H2O كيتفورم عندي لينول، ولكن هاد المره فين هذاك لو اش ما تفيكساش عندي في الكربون اللي فيه الاش ديجا اللي كان عندي، هذاك الاش ديال لالسين فغي تفيكسا عندي في الكربون اللي فيه لو ار هنايا هذا. من بعد هذيك التوتوميري غادي نفورميو الديهيد، يعني في الاولى كنفورميو سيتون، الثانيه كنفورميو الديهيد حيت الاو اش تفيكسا عندي في الكربون اللي فيه الاش. التوتوميري ديالو ولا الديبلاسمون ديال هاد الدوبليزون هادي من هنا لهنايا، يعني هادي غتجي دوبلي ليبر ديال هادي غتجي لهنا، والديبلاسمون ديال هادي لهنايا، وغادي تاخد هذاك لو اش اللي بقى عندي هنايا. من بعد هاد الدوبلي هي اللي غادي تاخد، ولا هاد الموان اللي غتبقى عندي هنا هي اللي غادي تاخد هاد الاش هذا، غنفورمي الديهيد في اون بريزونس ديال HgSO4 و H2SO4 و H2O كنفورميو سيتون، يعني من لالسين لسيتون. فاش كيكون عندنا البي 2 اش 6 والH2O2 والاو اش كنفورميو الالديهيد.
الوغ من بعد ما دوينا على الرياكتيفيتي ولا الرياكسيون اللي كيداروا على هذيك التريبليزون ديال لي زالسين، غنمشيو دابا ندويو على هذاك لو اش. قلنا بان لي زالسين الرياكتيفيتي ديالهم كتعتمد على هذيك التريبليزون على الاش فلوكا فاش يكون عندنا السين فغي. الوغ هاد الالسين فغي قلنا بانه اسيد، يعني اون باز لي فور غاد اغاشيه. هنا كنهضر على لا ميجور، كنهضر على لي زورغانو ميتاليك، كنهضر على الكاو اش الكوليك اكسيتيرا. المهم اون باز فور، ديك لا باز فور غادي تاغاشي هاد لو اش. شنو غيتفورما عندي هنايا؟ غيتفورما عندي لو سيل دالسين. هاد لو سيل دالسين فيه هاد لو كربون هذا يبورط هاد لا شارجمون. الا كان هذا شارجي نيجاتيفمون يعني غادي يرياجي ليا كوم انه هو نيكليوفيل. يعني شنو غيقلب على لي زيليكتروفيل. او اول اكزامبل غادي نهضروا عليه هو الكيلاسيون ديال هذيك لي سيل دالسين. يعني هنا كان اوغمونطيو هذيك لاشين باردون لاشين ديالنا لاشين كربوني كان اوغمونطيوها. هذا عنده شارجي بلس ار اكس، هذا شارجي بلس وهذا شارجي موان. يعني هذا كيكون كوم نيكليوفيل الكتروفيل باردون، وهذا نيكليوفيل. يعني هاد الموان هادي ولا السيد هاد السيل اللي فيه هاد الموان غاتاتاكي هاد لو ار، والديبار ديال هاد لو اكس موان. اكس موان غادي يلقى ان ا، يعني غيفورمي عندي لاسين مع هنا كان عندي فيه ان ا بلس، زاد عندي واحد لو ار هنا اوغمونطيت لاشين ديالي بلس ان ا سي ال. الرياكسيون الثانيه هي الاكسيون ديال هذاك لو سيل دالسين سور لي كومبوزي كربونيل. يقدر يكونوا دي سيتون، يقدر يكونوا دي زالديهيد. قلنا هاد لو كربون هذا ديال لي كومبوزي كربونيل تيكون شارجي بلس، يعني باغ اون الكترون. هذا غيش غادي اتاكي دوبلي هادي ولا هاد دوبليزون هنا غادي تطلع لعند الاو وغتولي عندها او موان. وعندي انا هنايا بلس ان ا بلس، يعني او موان غتولي حداها ان ا بلس، وغادي نوغمونطيو عاوتاني لاسين ديال هذاك لاسين اللي كان عندي هنايا. كنفورميو عندي مازال عندي واحد لو سيل اوسي. هاد لو سيل هذا اون بريزونس ديال اش دوزو ولا اش 3 بلس غادي يولي عندي الكول. اون جينيرال فاش كنقول بان هذاك لو سيل دالسين كي اتاكي لي نيكليوفيل، راه ماشي زعما غير لالكيلاسيون ولا اكسيون سور هذوك لي كومبوزي كربونيل هادو غير كوم دي زيكزامبل. اي نيكليوفيل راه اي الكتروفيل باردون غيقدر ياتاكي هذا، حيت نيكليوفيل عندها لو سي موان تاتاكي لو سيت الكتروفيل. الوغ اخر رياكسيون زعما اللي غادي نديرو على لي زالسين هي لي زوميريزاسيون. لي زوميريزاسيون غنبداو بالاولى هي ترانسفورماسيون ديال واحد لالسين لي ديسبستيتوي اون السين فغي. في هاد لوكا هادي كيخص هاد لو ار هذا يكونوا فيه يكون سي اش 3، يعني كيكون فيه ثلاثه ديال لي زاش. وشنا هو لو رياكتيف اللي كنستعملو ان ا ان اش 2 ولا شالور، وكنفورميو السين فغي. في لوكا الثانيه اللي هي الانفيرس ديال لوكا الاولى، يعني كنحولوا واحد لالسين اللي فغي لالسين دي سبستيتوي. وهنا كنستعملوا الكاو اش الكوليك مع الشوفاج اوسي. يعني دابا انا بغيت نعقل على جوج ديال الحاجات. الا بغيت نحول واحد لالسين دي سبستيتوي لالسين فغي كنستعمل ان ا ان اش 2 وشالور، وهذاك لو ار خاصو يكون سي اش 3. الا بغيت نستعمل ولا بغيت نتحول من واحد لالسين اللي عندي فغي وبغيت السين دي سبستيتوي كنستعمل الكاو اش الكوليك اون بريزونس ديال الشوفاج اوسي.